السلام عليكم البنات، انا بغيت نشارك معكم واحد العزيمه. عزمتني صاحبتي في مطعم. كنا غنمشيو مطعم مغربي، اما مطعم مغربي ما لقيناش، لقيناه ساد ما خدامش. انا ندير لكم فيديو معايا من الدخلة ديال المطعم. هانتوما كتشوفوا المشاهدين ديالي، كنعطيكم التحية من هذا المطعم هذا. كنشارك معكم العشاء ديالي. جيت انا وصاحبتي هنايا، عرضاتني للمطعم. هانتوما كما كتشوفوا مطعم سوري. كنا بغينا نمشيو مطعم مغربي، مطعم مغربي ما خدامش. جينا المطعم مطعم سوري. هانتوما حنا جالسين تنتعشاو وخدينا ال dessert معانا، حاطينه فوق الطبله. هانتوما كتشوفوا شنو حاطين هنايا. هذا الحمص واعر، زوين البنات، صحي. وهذا ورق عنب، كيعجبني انا البنات ورق عنب، كنحمق عليه. وهذا البنات ضروري كيحطوه في الطبق ديالهم هما. هذا هنايا الجرجير والجزر والطماطم والليمون، ضروري هما تيكون عندهم هذا في الطبق ديالكم. حطوا لنا هنا المخلل خيار. خليكم معايا البنات، سمحوا لي لا شهيتكم ولا شي حاجه، انا غير عزماني صاحبتي، وراه هي صاحبتي حدايا وما بغاتش تبان، حشمانه، معليش. وخلاص الماء وعصير، انا خديت عصير وتنستناهم يجيبوا لنا الطبق الرئيسي. تنستناهم يجيبوا لنا البنات الطبق الرئيسي باش عرضاتني مسكينه، قالت لي نخرجوا من داك الروتين ديال الدار وديال سميتو. على حكم ما كتعرفوا نتوما البنات انا مريضه، ما كنخرجش بزاف. هي قالت لي مسكينه نخرجك، شوفي المطعم فيه واحد الديكور زوين واعر، والبنات ما كاينش الناس فيه بزاف، لان نتوما كعارفين كورونا وداك الشيء والتباعد وداك الشيء، ما كيكونش عامر. اما هو في الايام يعني اللي كتكون هذا تيكون عامر البنات بزاف، تيكون عامر. ايوا هادشي اللي بغيت نقول لكم، تيكون عامر بزاف. حنا كنتسناوهم يجيبوا لنا الطبق الرئيسي نبداو ناكلو. هذا تيعجبني ناكلو انايا، ورق عنب تيصاوبوه واعر البنات في هذا المطعم، واعر زوين. نبداو ناكلوه بما جابوا لنا الطبق الرئيسي ونكملوه. دائما كنجي لهذا المطعم انا، كيعجبني ناكل فيه، دائما كنجيلو. حنا كنا بغينا نمشيو مطعم مغربي، الساعة ما لقيناه ما خدامش، ما عرفناش واش ما خدامش ولا ساد ديك الساعة اللي مشينا. المهم ما لقيناش خدام. انا كناكل البنات هذا بما جابوا لنا. واعر البنات هذا عندهم، والله واعر واعر، عجبكم. بغيت نشد البنات اللي خدام، الناس اللي خدامين هنايا، كاين كيبغي وكاين اللي ما كيبغيش. غنشد لكم غير الاكل. شو يعني صحن صحن. عرفنا نستناو يجيبو لنا طبق اكل. ماشي البنات كنشهيكم، انا بغيت نشارك معاكم وصافي، ما عودتكم دائما كنشارك معاكم. انا قربت نكمل العصير وهما باقي ما جابولناش المشاوي. المشاوي ديالهم البنات ماشي بحال ديالنا، هما كيشويو بواحد الطريقة اخرى، ماشي بحال الطريقة اللي كنشويو حنايا في المغرب. واعر هاد ورق عنب. شوفوا البنات الحمص كيفاش يديروا له، يديروا واعر بواحد الطريقة واعرة، يكون صحي ماشي بحالنا حنا من كنستعملوها في الحريره. هما لا، كيديروا بحال هكاك وكياكلوه. المهم دائما كنمشي داك المطعم المغربي كناكل فيه الطاجين بالبرقوق، كناكل فيه بزاف الحوايج كيديروا فيه. ما كتابش لقيناه ساد مكتب نتعشاو هنايا. المطعم زوين وهادي ما فيش الناس بزاف، تقريبا حنايا واحد الناس اخرين حيت باقي كورونا ما كيخليهمش باقي يستقبلوا الناس بزاف، بحال شي حاجة بحال هكا. تعطلوا البنات هادو مازال ما يجيبوا لنا الطبق، وانا جالسة كنصور. امتى يخلصوا ويجيبوا لنا الطبق الرئيسي؟ كاين على الطريق ان شاء الله. انا كناكل هاد الورق عنب تنسالي بعدا هو الاول. ما تنشد لكم غير نص الطاولة، صاحبتي ما بغاتنيش نشدها. ما نتوما ما كتشوفوا، ها نتوما الطبق الرئيسي هذاك اللي فيها سمك. انا طلبت مشاوي، هي طلبت سمك. سمك سبرين. هي طلبت سمك وانا طلبت مشاوي. خبز خبز ما في؟ كما كتشوفوا الناس داكشي ديالهم جديد زوين بحال ديال المغرب. شوف شحال ديال المعدنوس حاطين هنايا. بسم الله. نتوما السمك حلو، في السمك بشكل حلو. هذا مطعم سوري كيديروا فيه اكل سورية، ولكن مطعم زوين. دائما كنجيو له وكناكلو فيه، زوين. عرفتي البنات هما كياكلوا الحامض بزاف، الليمون في الاكلات ديالهم بزاف. دايرة بخور، ريحه البخور. والخبز هو ماشي بحال الخبز ديالنا، شوف الخبز ديالهم كي داير. عندهم الخبز، نوريكم الخبز ديالهم كي داير، ماشي بحال ديالنا. ها نتوما الخبز ديالهم زويون، ماشي بحال ديالنا حنا مولفين كناكلو خبز نيت لما كانش فيها. هما هادو واخا ديالهم. هاي كنحطوه حتى هو مع شنو فيه. والفريت. هانتوما بصله كيشويوها ومطيشه كيشويوها، شكون يحطوهم شوي. هذا الثوم، الثوم يا البنات مخلل. صاحبتي راه كلات كملت الحوته ديالها، انا مازال كناكل غير بشويه. هادشي زوين عندهم البنات ونقي، مع انك تاكل شي حاجه نقيه. عرفتي البنات، هما الاكل ديالهم راه صحي احسن من ديالنا. كياكلوا بحال دابا هانتوما الجزر خضر، مطيشه خضراء، وداك الجرجير ضروري كياكلوا. الاكل ديالهم صحي.